السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يا دائم، الله يا دائم، الله يا دائم، الله الله يا دائم، الله يا دائم، الله يا دائم، الله يا دائم، الله يا داعنا دوما على الأولى نورا من القدم الكون قد صلى والله في الأعلى دوما على الأولى نورا من القدم يا سيدي كلي وامن وخذ كلي يا سيدي كلي وامن وخذ كلي حتى لكم ظلي صلى على العالم الكون قد صلى والله في الأعلى دوما على الأولى نورا من القدم فامنن بأمنيتي حيا ومقبرتي فامنن بأمنيتي حيا ومقبرتي واجعل بألويتي شرفا من القدم الكون قد صلى والله في الأعلى دوما على الأولى نورا من القدم إني أحب محمدا والله خير شاهدا يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا إني أحب محمدا والله خير شاهدا يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا وبسر نور المرتضى وبسر أسرار القضاء وبسر نور المرتضى وبسر أسرار القضاء افتح لنا باب الرضا واغفر وسامح ما مضى إني أحب محمدا والله خير شاهدا يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا بالله أقسم صديقا وجمال وجهك مشرقا بالله أقسم صديقا وجمال وجهك مشرقا وجمال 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 بالله أقسم صديقا وجمال وجهك مشرقا ما ينفع القلب التوقى إلا وفيك المرتقى إني أحب محمدا والله خير شاهدا يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا الله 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 حي الله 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 حي صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين
البشير النذير أحمد السراج المنير أحمد خاتم الأنبياء أشرف العالمين البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء أشرف العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين أحمد المصطفى سيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله.